اجيب لك موتوسيكل منين يا كلونيا؟ انت هتستقبل، ما انت معاك واحد اهو، العب بده. يا انا عايز واحد كبير يا بابا، ده صغير اعمل بيه ايه؟ ملوش لازمه. لا يا حبيبي انا معيش فلوس، مش هجيب انا موتوسيكلات. عاجبك ده عاجبك، مش عاجبك خلاص. يعني انت شايف كده موتوسيكل ملوش لازمه؟ ماشي. وانا هخلص ما تصدعنيش. طب ماشي، انا عاوز العب بقى بالموتوسيكل المعفن. يا بابا معلش يا بابا، كل ابوات بتجيب الولد، مش معنى انا راجل صغير. ما انا جايب لك اهو يا كلونيا موتوسيكل اهو، عايز ايه تاني؟ يا انا موتوسيكل صغير عاوز اقلب عليه، برضه مش لاقيني اعمل بيه. يا بابا معلش يا بابا، جيب لي موتوسيكل كبير. طب خلاص ما تعيطش، بكام الموتوسيكل ده؟ يعمل لي 50,000 جنيه، ينفع تجيبولي يا بابا ونغير الموتوسيكل ده؟ كام؟ 50,000 جنيه؟ اقعد يا دو اسكت يا، انا حلت حاجة عشان اجيب لك موتوسيكل ب50,000 جنيه واحنا لاقيين ناكل؟ ده انت راجل معامل، انت معاك كل قد كده 50,000 جنيه، مش عايز تجيب لي مكنة كبيرة. يا ده انا بحوشهم لك كده عشان لما تكبر اجوزك يا ده، افهم يا، عشان تلاقي حاجة تتجوز بيها. يا عم ولا جوزه ولا زفت، انا عايز موتوسيكل. بقول لك ايه يا كلونيا، ما تقرفنيش بقى، انا هنام، مش عايز وش بس. ماشي انت هتنام؟ طب ماشي، انا بفرجك بقى جاب الموتوسيكل ولا لا. ماشي انا اخد منه فلوس بقى، انا اشوف هجيب له موتوسيكل ولا لا. ماشي، عشان الموتوسيكل المعفن ده. ماشي، حلو التعبان ده. اقولك بقى تاخد الفلوس ولا لا؟ وانت قايم بقى انا بفرجك بالتعبان ده، اجيب لك التعبان مخصوص. اصلا بابا بيخاف من التعابين، لما يطلع يشوفه بقى يخاف، ولا اخد الفلوس منه هو ينساها. بس يا كلونيا وش بقى، عايز انام يا كلونيا. اصحى بابا. بس يا عم، جبت اكل ولا ايه؟ لا لسه، امي قالت لي لسه. طب خلاص سيبنا ننام بقى. ماشي. ايه بابا؟ عايز ايه؟ اوه فين بابا يا عامل لك الاكل. فين يا ابني الاكل؟ بابا نعم يا حبيبي. في تعبان. انت كداب قوي، ولا تعبان؟ بطل كدب يا. انا خايفة. فين الاكل؟ امي لسه ما عملتوش، انا خايف. خايف من ايه يا كلونيا؟ في ايه؟ شاورما ماما. ياكلوا ايه رايك يا بابا؟ هو ايه يا كلونيا؟ تعبان ده. انا بس انت عليك يا عبيط. فين الفلوس؟ يا كنت اجيب الفلوس، اجيب الفلوس تحت الفخاد. بابي بابا، وانا عايزه اموت، مش عارفه اموت عشان تموت. فلوس ايه يا كلونيا اللي انت بتدور عليها؟ بابا فلوس ايه اللي انت بتدور عليها يا حبيبي؟ ده انت يومك اسود بقى، بتخوفني عشان خاطر تاخد الفلوس؟ ده انا مش هسيبك النهارده. خد يا، كده وقفتنا بقى. هتقول لي على ايه؟ ده انت يومك يا ابني جزمه.